عسلامة، نحنا اليوم باش نطيبو كاتو. تحقوا 8 مغارف كبار فرينة، 10 مغارف كبار سكر، 3 مغارف كبار كاكاو، 6 عظمات وواحدة vanille، وبطبيعة الحال ال batteur باش يطلع لنا مليح la génoise نتاعنا. اول حاجة نفصلوا الابيض على الاصفر ونبدو نحركوا الابيض بال batteur 5 دقائق كاملين. وبعد ما كملنا ال5 دقائق شوف كيفاش تضاعف الحجم. نبدو نزيدو السكر بشوية ونحركو. وما ننسوش السكر فانيل. ونبقى نحركها 5 دقائق لين تكمل. وبعد ما كملوا ال5 دقائق زدنا اصفر البيض بالكعبة ونكملوا 5 دقائق الاخرانيين نبقوا نحركوا. وبعد ما كملنا 5 دقائق الاخرانيين شوفوا ما شاء الله كيفاش الجنواز تجي متضاعف حجمها، تعمل 66 كيف. وتو باش نوصلوا للمرحلة الاخرى باش نبدو نزيدو الفارينة والكاكاو المغربلين بشوية بشوي ونحركها بال spatule من تحت لفوق. وبعد ما حطينا الفارينة بشوي نبدو نحركو فيها من تحت لفوق هكا بالطريقة هذه ونكملو الكاكاو. وبعد ما حطيناها في ال moule متاعنا ما بقالنا كان ندخلها لل four على 180 درجة 45 دقيقة ونرجع لكم. وللتزيين نستحقوا crème chantilly و chocolat. بالنسبة لل crème chantilly نطلعها بشوية حليب بارد. وبعد ما طلعنا ال crème chantilly متاعنا نمشوا نحضروا الشوكولا. والشوكولا نديروا لها bain-marie ونحطوا لها شوية حليب وشوية زبدة باش تعطيك اللمعة الباهية. وهذه الشوكولا اللي تحصلنا عليها خاثرة وتلمع. يا حلوة يا مسمسم يا راي، جيتني برجلك طب تمشي ازاي، طب تمشي ازاي، طب وانت الصادق ياي، ولا ما تمشي الا ما تشرب شاي، تعال اشرب شاي، اتفضل عندنا نزل شنطك هنا، الود ودي مرة تسأل وتودنا، وانا صاحية من الدوحة يا وردة مفتحة، لو لفت الكواكب برضو ما فيش زينا، الحلاوة ليها ناسها من مقاسها، في الأساس ليها قالب، شجرة طب أنا ناسها من.